فين صف الفين صفر فين؟ انا معلوم فين انا معلوم ايه انا معلوم والله ما انا معلوم معلوم انت معلوم والله ما لا معلوم لا انا معلوم والله ما معلوم انت حرامي كبير انا معلوم طيب طيب انت حرامي كبير نعم فين طلع على النبي انا كلام فين هذا جديد معلوم هذا كامبوليس معلوم طلع على النبي 25 ريال والله ما داري. لا شوف فين؟ مامون ها يعملوا فرديس مامون معمول ايش يعملوا فرديس معمول ايه فين والله ما دارين والله انا اقول لك والله روح والله هنا والله روح هنا بعدين برا والله ما في برا بعدين دكو ما في برا بعدين دكو شوف كاميرا ها شوف الكاميرا كاميرا شوف بعدين شوف شوف. كاميرا شوف بعدين كامبوليس درهم معلوم كامبوليس درهم معلوم 4 من جيبي ها من جيبي كله تجيب من جيبي ما عندك مشكله شوف كاميرا اول شيء شوف يا جوال برا